صباح الخير عليكم، اهلا، صباح الخير سي رمضان، نشكرك على هذا المجيء تاعك ودرتنا مفاجاة الله يحفظك وسبقتنا الاحداث. normalement جينا 8 مارس، اليوم رانا 7 مارس، تسبقت الاحداث كما العادة والروايد، تسبق الاحداث وتجيب لنا الاخبار تاع حوادث تاع الكوشات، ربي يخليك. بالمناسبة نهنئ كل المراة بصفتها كبيرة صغيرة، استاذه، عامله باسط، عامله النظافة، معوقات اللي راهم في البيوت، الشيبانيات، كل المراة ونقولها كل عام وهي بخير ان شاء الله. وما ننسوش، ما نكرموش غير اللي عندنا، ما نزيدوش الماء في البحر، ما نزيدوش الماء في البحر، شوية نهودو ونشوفوا الناس اللي راها محتاجه، خاصة دوك المعوقات اللي راهم في ديارهم مساكين والشيبانيات، كل مرأة محتاجة. بارك الله فيك، شكرا. وعيد سعيد لكم. وعيد سعيد، ونشكر صديقتي إيمان، ونقول للزميلة تاعي هاجر كل عام وانت بخير إن شاء الله، وتكون عندكم الصحة والسلامة، وشكرا سيدنا. بارك الله فيكم.